هناك من الأعداء من يعيشون بيننا. من هم هؤلاء الأعداء؟ وما هي مواصفاتهم؟ وما الذي يصنعونه بالبيوت من خراب ومن حرائق ومن دمار؟ من هذا العدو الذي يحملونه في أياديهم حتى صار هذا العدو يخرب بيتا ويقتل روحا ويمزق بيوتا إربا وإربا، يفرق بين زوج وزوجته، يفرق بين أخ وأخيه، يفرق بين صاحب وصاحبه، يفرق بين جار وجاره. من هذا العدو الذي يعيش بيننا ويعيش أصحابه بيننا؟ يتكلمون بألسنتنا، يكيلون عبارات نحن نفهمها، لكنهم أعداء لنا. يا ليت في زماننا اقتصر الأمر على العين وعلى الحسد، وصار الناس يتعاملون بالسحر، ولا حول ولا قوة إلا بالله. كم اليوم من الناس من كان يحمل المال ومعه التجارة فضاعت تجارته وراح ماله وخرب رزقه بسبب السحر. كم اليوم من زوجة كانت هنية مع زوجها، لكن الناس من بعد رسول الله وفي زماننا وفي كل زمان يصابون بالسحر في عقولهم، في قلوبهم، في أجسامهم، في أجسادهم، في راحة بالهم، في حياتهم. أصبح الناس يمتهنون السحر، أصبح الناس يشتغلون بالسحر كأنه وظيفة تجارية يتقاضون عليها المال ويتقاضون عليها الرواتب، بل تدفع الأموال كلها. والنبي صلى الله عليه وسلم لما شكي له عن رجل أصيب برمد أو أصيب بمرض على أن يرقيه رجل، فطالبه النبي أن يرقي نفسه بنفسه. كم من الناس اليوم يأتون: يا شيخ ادعو لفلان، يا شيخ تعال وارقي فلان، يا شيخ تعال واقرأ القرآن على فلان. أيها الناس، إذا لم ترقوا بيوتكم، إذا لم تضع يدك اليمنى على رأسك لترقي نفسك بنفسك، من سيرقيك؟ لا نفع إلا بإذن الله، ولا ضرر أحبتي بالله إلا بإذن الله. يقال اليوم تأتيك امرأة تقول: بالله عليك يا شيخ ادعو لولدي، بالله عليك. وهل دعائي أنا سيكون أقرب إلى الله من دعائك أنت لابنك؟ لما اليوم الناس وضعوا بينهم وبين الله واسطة؟ لما الناس اليوم وضعوا بينهم وبين الله حجاب؟ فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. الله لا يغلق الأبواب، فكيف ذهب الناس اليوم إلى أبواب السحرة والكهنة والعرافين؟ إن الساحر لا يستطيع أن يأذن بسحر إلا إذا قرب جنا من دون الله. فماذا يصنع؟ أول ما يصنع أعزكم الله يبول على كتاب الله. المرحلة الأولى من إحضار الجن ليصنع سحرا للناس. ونحن اليوم في بلادنا العربية حدث ولا حرج، ويستعمل حيض النساء أعزكم الله ليلوث به كتاب الله، ثم يرمي بكتاب الله في البالعات، فهو لا يغتسل من الجنابة ويمارس الزنا واللواط أعزكم الله. هذه صفات السحرة والعرافين والكهنة. أبدا لا يستطيع أي ساحر في الأرض أن يصنع سحرا دون أن يصنع هذه المراحل. النبي ما حدثنا أن نطرق باب فلان، وما أمر النبي أن تجعل لك بينك وبين الله رجلا أو شيخا أو عالما أو واسطة. إذا أصيبت بمصيبة ومشكلة بيني وبين زوجتي، الله سحرني قريبي، يكرهني قريبي، شماعة، ويأتيك يقول لك أنت مسحور. طيب يا شيخ ماذا أصنع؟ قال: تعال لي إلى البيت، وبعد تعال
وإذا جلست في البيت فجهز من المال ما تجهز. يقول لك أنت مسحور، وهو يعلم أنك بينك وبين جارك مشكلة، ويعلم أنه بينك وبين قريبك مشكلة، فيقول قريبك الذي سحرك وهذا السحر مدفون في مكان كذا وكذا ولن يفك هذا السحر إلا أنا. يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني. الله يقول ما دعوتني ورجوتني. يأمرنا الله بالدعاء ويعدنا بالإجابة، لكن الناس مساكين. قال صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا، فإن البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة لا يقربه شيطان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن المعوذات، قال: الإخلاص، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس. قال: من قالها 3 لا يضره شيء حتى يصبح. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل 7 تمرات حين الصباح لم يضره شيء حتى يمسي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أفضل ما تداويتم به الحجامة. وقال صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد.